السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى يعجبكم الفيديو تبارطاجيو مع صحاباتكم، مع خواتاتكم، مع العائلة، اللي على حساب اللي بغى يتقدى للشهر. الناس اللي كيتقداو التقضيه ديال الشهر راه دايرين بواحد التخفيضات في مرجان كما غتشوفوا هنايا في هذا الفيديو ان شاء الله. راه كنوريكم الاثمنه، كنحاول نوريكم التخفيضات اللي دايرين والاثمنه والحاجات اللي ناقصين فيهم. بحال هادي راه ناقصين فيها، دايرة 17 درهم، دابا رجعوها 14 درهم. هاد اندومي واخا ماشي صحية ولكن بعض المرات الوليدات كيبغيوها، ماشي مشكل، بعض المرات ماشي مشكل، مرة مرة. وهنايا كاين هاد les pâtes حتى هي فيها ثلاثة الباكيات كما كتشوفوا هنايا، 19 درهم، يعني 20 درهم، 400 ريال. راه كانت دايرة 23 درهم ولا 24 درهم. كاين هاد الطون حتى هو فيه 4 les boîtes، 31 درهم، راه كان داير 38 درهم، دابا رجعو 31 درهم، 620 ريال. وكاين هاد لوسيور هنايا راه 5، كانت 118 درهم، دابا رجعوها 99 درهم، يعني 100 درهم. نتوما كتشوفوا 5 هنا راه 5 لترو كنوريكم. وكاين عاود هنايا هاد les pâtes هي ديال كاينه هاد les marques تاهي فيها ثلاثة التشكيلات، ثلاثه، المهم ثلاثة الباكيات، كل باكية الشكل. ها نتوما كتشوفوا 19 درهم حتى هي. وكاين هاد ال cerises، هاد مطيشه حتى هي 22 درهم، راه هادي كبيرة، هادي فيها ثلاثة حتى هي، فيها ثلاثة كبار. دابا راه مطيشه غلات، راه بزاف طلعت كاع بزاف الثمن. راه اليوم دايرة 14 درهم. ما الا اليوم مطيشه دايرة 14 درهم، 280 ريال دايرة مطيشه، يعني راه 15 درهم، راه بزاف. ايوا نتمنى الله سبحانه وتعالى يدير شي تاويل الخير. وكاين هاد الطون تا هو كما كنوريكم هنا، كنحاول نوريكم الاثمنه. هاد الطون تا هو راه فيه 4، 3 زائد 1 يعني كيعطيوكم 1. هانتوما راه داير 31 درهم تا هو، 620 ريال. الناس اللي مجربينه يقولوها لينا في التعاليق واش زوين ولا ما زوينش، باش نستافدوا مع بعضياتنا. كنستافد منكم وتا كتستافدوا مني. هنايا كاين هاد ويلو حتى هي كما كتشوفوا 45 درهم، 900 ريال، 2 ايترو 900 ريال. هنايا هاد الفورص داير 56 درهم، 10 كيلو ديال هاد ميمونة 56 درهم، 1120. وكاين هاد الفينو تا هو راه كنوريكم، كنحاول نقرب لكم، 8 نتوما 98 درهم، راه كاين داير 123 درهم، رجعوه 98 درهم، يعني راه نقصوا فيه الصراحة مزيان. وكيبان ليا الفينو ديالو مزيان، كيبان ليا صفر وحرش زوين، حيت كاين فيه ماركات، كاين واحد الماركة ما زويناش بحال ابيض، ما كيكونش صفر، بحال ابيض كيطلق الماء فاش كيتعجن، كيطلق الماء ما زوينش. وكاين هنايا السكسو تا هو كان داير 22 درهم، دابا 21 درهم، يعني راه ناقصين فيه. كتاخدو ثلاثة الباكيات. وكاين هنايا اومو اوتوماتيك ديال هذا ديال آلة التصبين اوتوماتيك كما كتشوفوا هنا، 195 درهم، كيعطيوكم مع 2 كيلو. وكاين هذا تا هو كيعطيوكم مع هاد القرعة اللي كتشوفوا معاه. تا هو 132 درهم، يعني 2640 ريال. نتوما راه كنحاول كنقرب لكم تشوفوا السلعة وتشوفوا حتى الثمن. وهنا كاين هذا تا هو، هاد اومو تا هو السائل، هذا راه فيه داير 160 درهم، يعني 3000 ريال. هادو راه جوج قراعي، 5 يترو على 5 يترو، يعني 10 يترو. هانتوما كما كتشوفوا، ونتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله. شكرا على.